من جوف الكهف المظلم خرج أوبافيمي ولونا روبرا يجران خلفهما رجلين سقطا بلا وعي تحت وطأة الضغط الكاسر المنبعث من عاج الثريا الأسود. كانت أنفاس القبيلة محبوسة وعيونهم شاخصة نحو تلك الكتلة الداكنة التي بدا كأنها تسحق الإرادة قبل الجسد. الرهبة غلفت الساحة، كأن الظلام الذي في الكهف انسحب معهما ليغشى القلوب، قبل أن يقطع أوبافيم الصمت بصوت هادئ لكنه نافذ، وقال: هذه الكمية تكفي لصنع السيف ويزيد منها. إن شئت يا لونا روبرا نصنع لك قلادة من الفائض. لكن لونا روبرا أزاح الغبار عن كفيه وقال ببرود: سأصنع ما أريد بطريقتي. وقبل أن يكتمل الصمت ارتفع صوت رجل من الهمج وقد تقدم بخطوات متحدية وقال: سيدي، هذه المادة لا يمتلكها أحد غيرك، ولم يرتدي قلادة منها سواك. حتى شقيقتك ماليا والقائدان كوبا وكريمو لم تمنحهم شيئا منها، فكيف تعطيها لهذا الغريب؟ فابتسم أوبافيمي ببطء وكأنما يزن كلمات خصمه ثم أجاب: لأنه يستحقها. العزيمة التي رأيتها فيه لم أرها من أحد منكم. انظر إلى رفاقك، جميعهم فقدوا وعيهم بينما بقي هو ثابتا. زمجر الرجل محتجا: نحن نملك عزيمة أقوى منه. فتتعالى همس وضجيج بين الحشد، نظرات متبادلة بين الحيرة والخوف. عندها تقدم أوبافيمي خطوة وارتفع صوته بصرامة: بالعادة كنت أقطع رأس من يعارضني، لكن سأقول لك هذا: الكهف أمامك، انزل واجلب منه ما تشاء من العاج، فإن استطعت فهو لك، أما إن لم تستطع فلن ينقذك أحد، ولن أرسل من يحضرك حتى مطلع النهار الثاني، وأنت تعلم جيدا ما يحدث لمن يبيت هناك ليلة. لقد رأيت ما حل بالسجناء الذين زجوا فيه. ارتج الحشد، لكن الرجل نفخ صدره متحديا وقال: سأنزل وسترى. أشار أوبافيمي لحرسه: اتركوا باب الكهف مفتوحا ولا تغلقوه. ثم استدار ببرود ومضى مع لونا روبرا وقادته نحو منزله، بينما بقيت القبيلة تهمس خلفهم كأنها تنتظر كارثة وشيكا. وفي صباح اليوم التالي جاء الحرس مهرولين وقالوا: سيدي، لم يخرج بعد من الكهف. عندها نظر أوبافيمي إلى كوبا وكريمو وأمر بصرامة: اذهبا وأحضراه. دخل الاثنان وغابا برهة طويلة قبل أن يخرجا متعثرين منهكين يكادان يفقدان وعيهما. كانا يسندان جسد الرجل الذي تحدى أوبافيمي بالأمس، لكنه لم يعد هو نفسه. لقد خرج محطما، شعره شائب أبيض كالرماد، وجهه مسلوخ من العزيمة التي كان يتباهى بها. كان جسده يرتعش وهو فاقد للوعي، كأنه قد شرب عمره في ليلة واحدة. تبادل أهل القبيلة نظرات مرعوبة، لم يجرؤ أحد على الكلام. أما أوبافيمي فوقف صامتا يراقب، وعلى وجهه ابتسامة غامضة، ابتسامة من يعرف أن الكهف لا يرحم أحدا.
في ميدان المعركة كانت الأرض ترتج تحت وقع السيوف والطبول، والهواء مشبعا برائحة الدم والعرق. اخترق لونار وماليا ميسرة جيش أستاريا التي باتت هشة بعد مقتل قائديها، وزاد ضعفها هجوم زينوفون المباغت، فاضطر عدد من الجنود لترك مواقعهم والانقضاض عليه طمعا في المكافأة المعلقة على رأسه كقائد للجيش. لكن لونر ومن معه لم يتجاوزوا 8,000 مقاتل، وجميعهم منهكون من قتال دام لم ينقطع، ولم يصل كامل جنده بعد بسبب اشتباكاتهم المستمرة مع جناح الميسرة. في المقابل كان في مؤخرة أستاريا 10,000 مقاتل لم تستنزف قواهم بعد، يترقبون الأمر بالانقضاض. تقدم لونار وماليا نحو قلب الجيش يحاولان شق الطريق إلى الأميرين، لكن كثافة الصفوف أعاقتهم، وعلى التل القريب كان الأمير فلاد يرمق المشهد بعينين متوهجتين، ثم التفت إلى توران وقال: الوقت قد حان، لقد أنهك، يجب أن نأخذ بثأر شقيقنا. فأجابه توران ببرود الصياد: اصبر، لنجعله ينزف أكثر. كلما استنزف قوته كان سقوطه محققا أكثر. في تلك الأثناء كان زينوفون يقاتل شبه وحيد، جسده مغطى بالطعنات والجراح، ومع ذلك ظل واقفا كسور لا ينكسر، يصد ويهاجم ويمنح لونر الثواني الثمينة التي يحتاجها. رآه جيرالد من بعيد فاشتعلت عيناه طمعا. إنه يترنح: لن أترك الفرصة تفلت، إن قتلته الآن سينحني الجميع أمامي. صرخ إريك محذرا وهو يحاول أن يرده: عد إلى المؤخرة يا جيرالد، الأميرين بخطر، لقد وصلوا إليهم. لكن جيرالد لم يسمع إلا صوته الداخلي. اندفع نحو زينوفون كذئب جائع، عازما على أن يغرس نصله في صدر القائد الأسطوري. من الجانب الآخر لمح أركايوس ما يحدث، فاشتعل غضبا واندفع ليعترض طريق جيرالد، لكن إريك اعترضه ملوحا بسيفه ليقطع عليه الطريق. صرخ أركايوس بجنون: ابتعد أيها الأحمق، إنه سيقتله. ارتجف قلبه وهو يرى زينوفون يتهاوى، يكاد أن يسقط تحت ضربات جيرالد. في لحظة يأس التفت فرأى جالدريك وقد أنهى خصمه سيروس بسيف دام. صرخ أركايوس بكل ما في صدره: جالدريك، أسرع، ساعدني، تولى أنت أمر هذا الحقير. أومأ جالدريك برأسه واندفع ليصد إريك، فيما تحرر أركايوس وانطلق كالسهم يركض بكل ما أوتي من قوة نحو زينوفون. بينما كان جيرالد يقترب بخطوات الموت، عيناه تقدحان جشعا وسيفه مرفوع للضربة القاضية. أما في مؤخرة جيش أستاريا احتدم القتال، والسيوف تومض كأنها شهب متساقطة، العرق والدم غطيا المقاتلين، وبدأ التعب ينهش أطراف لونر. فابتسم توران بخبث وقال: الآن فرصتي، واندفع نحوه ليبارزه وجها لوجه. في الجهة الأخرى كان زينوفون يقاتل كأنه جثة ما زالت تتحرك، جسده ينزف أنهارا، والدماء تحت قدميه تحولت إلى بركة عميقة من دمه ودماء من حصدهم سيفه. فجأة اخترق ظهره سيف غادر، اهتز جسده للحظة ثم استدار بعنف وقطع صاحبه نصفين، لكنه هوى بعدها على ركبتيه وقد خارت قواه. حينها وصل جيرالد، عينه تقدحان جشعا، وصاح بصوت يقطر شماتا: أنا لك أن تفارق دنيانا أيها العجوز. وثب من حصانه وانقض بكل ما يملك من قوة، وزينوفون لم يرفع رأسه ليرد ولم يرفع سيفه أيضا، فاخترق
نصل القائد جيرالد صدر زينوفون، لكن زينوفون بابتسامة باهتة ألقى سيفه وأمسك ذراع جيرالد بكلتي يديه كأن الموت نفسه يعانده. ضحك جيرالد بسخرية وقال: ما الذي تظن نفسك فاعلا له؟ ستموت والسيف ليس بيدك. ما هكذا يموت المحاربون يا زينوفون. لكن زينوفون وهو يلهث رفع عينيه نحوه وقال: لن أرحل عن هذه الدنيا قبل أن تسبقني أنت بالرحيل عنها. ارتبك جيرالد حين رأى عينيه تلمعان، ثم لمح انعكاس الرعب في وجه زينوفون وهو ينظر خلفه. التفت سريعا فإذا بأركايوس مندفع نحوه كسهم ناري، عينه بركان يثور. حاول جيرالد التملص لكن كان مكبلا بذراعي الشيخ العجوز. صرخ: أبعد يديك أيها الوغد، اقتلوه اقتلوه! لكن صرخته انقطعت فجأة إذ تدحرج رأسه مقطوعا ليستقر في حضن زينوفون بعدما اقتلع أركايوس حياته بضربة واحدة. انقض أركايوس على الجنود من حوله، شتت صفوفهم، ثم جاء إلى زينوفون وسنده بذراعين مرتجفتين وقال: سأحملك إلى المؤخرة، سيعالجونك. ابتسم زينوفون شاحبا وقال: فات الأوان. قل لي فقط، هل المعركة لصالحنا؟ أجابه أركايوس: تقريبا النصر لنا. والدموع تفيض من عينيه. أمسك زينوفون بيده وقال بصوت متهدج: إذن بلغ سلامي للأميرين، الأمير نرس والأميرة أيلورا، وقل لهما إني تمنيت أن أعيد لهما ملك والدهما. اعذراني على التقصير، لكن هذه حدودي. صرخ أركايوس عاجزا عن منع الدموع: أرجوك لا تمت، نحن بحاجة إليك. فابتسم زينوفون وقال: اهدأ اهدأ، القائد يجب أن يكون هادئا. إن صرخت الآن ستثبط عزيمة الجيش. ثم همس: قل للأميرين لا تتوقفا عن توحيد المملكتين، فهناك أيد ستسعى لتفريقهما من جديد. لا تتوقفا حتى تحققا حلم والديكما. أسند ظهره إلى التراب المضرج بالدماء وقال بصوت مبحوح: ما أروع أن يتوسد المرء تراب وطنه. وأغمض عينيه مودعا الحياة بعد عمر تجاوز 80 عاما قضاه صولا وجولا في ساحات المعارك. لم يتزوج ولم يكن له إخوة، لكنه كان يعتبر كل امرأة في المملكة شقيقة له، وكل طفل أبا وكل طفل ابنا له. أعظم قائد مر على هذه البقاع، رجل كان صخرا من الخارج ولينا من الداخل، كأنه رغيف خبز دافئ في يد طفل بريء. حمل أركايوس جثة زينوفون على حصانه يضغط على أسنانه والدموع تغشى عينيه وهو يتمتم بصوت مخنوق: لن أترك جسدك ملقا على الأرض، لن تدوسك حوافر الخيول ما حييت. اندفع به نحو مؤخرة الجيش، لكن حين بلغها وجدها خالية، لا سترات ولا جنود مؤخرة، فراغ ثقيل كأنه صدى كارثة. توقف لحظة مذهولا ثم نظر إلى أحد الجنود المرهقين وقال بصرامة: اعتني بجسد القائد، أما أنا فلدي حساب لم يصف بعد. وانطلق كالعاصفة نحو قلب المعركة، لكن بسقوط زينوفون ارتفعت معنويات أوستاريا كأنهم ظفروا برأس التنين. اشتعلت الميسرة المترنحة واستجمعت قوتها، ثم هاجمت لونر بقسوة بعد أن كانت مقيدة بوجود زينوفون.
أما المقدمة والميمنة فظلت صامدة حتى تغير كل شيء، لأنه فجأة بدأت السماء تمطر أكياسا ثقيلة تتساقط على صفوف أستاريا، تفرق الجنود مذعورين وهم يصرخون: ما هذا؟ ما هذه الرائحة الغريبة؟ كأنها رائحة زيت. رفعوا أبصارهم نحو السفح فإذ بسيفير واقفا هناك، ومن حوله أرمانوس والرماة كانوا يربطون الأكياس بأسهم طويلة ويرمونها تباعا نحو قلب وميمنة أستاريا. ابتسم سيفير ابتسامة الواثق وقال: الآن حان دور النار. اعترضه أرمانوس متوترا وقال: لكن يجب أن نكون دقيقين بالتصويب وإلا. قاطع سيفير ساخرا وقال: لا عيب في اختراعاتي أيها الأحمق، يكفي أن يشتعل كيس واحد فقط وستنفجر النار في البقية تباعا. أطلقت أولى السهام المشتعلة ثم الثانية حتى اخترق أحدها كيس زيت، وانفجر اللهيب فجأة ليمتد من كيس إلى آخر في سلسلة نيران لا تتوقف. وفي لحظة تحول قلب جيش أستاريا إلى جحيم متأرجح. ضحك أرمانوس بصوت مجنون ودموعه تتطاير من وجهه المحموم وقال: أنت كنز ثمين يا سيفيرون، اختراعاتك تسعدني. فأجابه سيفيرون ببرود وهو يتابع ألسنة اللهب: أراك معجبا بنيراني. زمجر أرمانوس والشرر في عينيه: أريدهم أن يحترقوا، لقد أحرقوا زوجتي وأطفالي أمام عيني، وهذه النار ليست سوى البداية. ابتسم سيفيرون ابتسامة مقتضبة ثم تمتم: كما توقعت، ما زال لا يحركك إلا هوس بالثأر. عمت الفوضى في صفوف أستاريا، الجنود يصرخون والنار تحاصرهم من كل جانب. وفي تلك اللحظة قفز داريوس ليستغل المشهد، فحاصر ميمنة أستاريا المحاصرة أصلا بالنار، غير قادرة على التراجع والتقدم. وفي الوقت نفسه اخترق جيش نوستيريا مقدمة أستاريا واندفع حتى بلغ المؤخرة الخالية، وبين لهيب يحرق السماء وصليل سيوف يذبح الأرض بدا أن جيش أستاريا العاتي يتهاوى كقصر من رماد. كانت قوات أستاريا محاصرة من كل الجهات، والنار تحيط بها كجدار من جحيم. يتقدمهم القائد العبقري فيروندير، عرقه يقطر على جبينه وعيناه تتابع المعركة بعين خبير، يدرك أن النهاية قد رسمت سلفا. أمامهم وقف داريوس صلبا كسيف لا ينثني، وصوته يجلجل وسط الفوضى، وقال: أنت مخضرم في التكتيك يا فيروندير، وتعلم أن المعركة انتهت. مصيركم إما الاستسلام أو الموت. لا تهدر حياتك وحياة جنودك بلا جدوى. استسلم. صمت فيروندير لحظة ثم نظر إلى الدمار المشتعل من حوله. عرف أن كلمات داريوس لم تكن خدعة. هز رأسه بمرارة وقال: بكلتا الحالتين سنموت. اقترب داريوس خطوة وصوته حمل نبرة صادقة نادرة في ساحة الحرب: أتشك في وعد القائد زينوفون؟ لقد أعطاكم الأمان على حياتكم. أخفض فيروندير نظره ثم تمتم بصوت مثقل بالحزن قائلا: لكن صاحب الكلمة فارق الحياة، ومعه تموت كلمته. شد داريوس قبضته على مقبض سيفه ثم رفع رأسه عاليا وقال بحزم: لا، كلمة زينوفون ستنفذ حيا كان أم ميتا، هو وعد وأنا أقسم بتنفيذه. نظر فيروندير وفي عينيه طويلا إلى داريوس، بحث عن غدر أو خداع فلم يجد سوى الإصرار. عندها زفر زفرة طويلة وقال: إذن فهو وعد. رفع يده عاليا وأمر جنوده:
ألقوا سلاحكم. تساقطت السيوف والرماح أرضا ورن صوتها المعدني كأنه نغمة وداع، ثم ألقى هو سلاحه مستقيم القامة رغم مرارة الاستسلام. وهكذا سلمت الميمنة بأكملها، وأشرف داريوس بنفسه على تجميعهم عزلا من السلاح دون أن يمس منهم أحد بأذى، مصونين كما لو كانوا تحت ظل زينوفون الحاضر وإن غاب. اندفع الأمير توران نحو لونر، سيفه يلمع كالبرق، وجهه يقطر غيظا، وقد أدرك أن خصمه أنهكته المعارك. التقت السيوف في صرخة معدنية هزت الهواء، ارتجف لها الجنود من حولهم. في البداية كانت الغلبة لتوران، ضرباته سريعة وحادة، يستغل بطء ذراع لونر المثقلة بالجراح. جرح كتفه ثم أصاب فخذه، فترنح لونر إلى الوراء. ضحك توران باستهزاء وصوته يجلجل: أهكذا يكون بطل القمر؟ جسدك ينزف وقواك تنزلق من بين أصابعك، لم تعد إلا ظلا باهتا. فجأة بدأت قوات نوستيريا تصل وتشترك في قتال مؤخرة جيش أوستاريا بعد أن انهارت قواتهم في المقدمة واستسلام الميمنة. وحينها لاحظ ألكساندرو ذلك، فقال للأمير فلاد: الوضع أصبح خطير، هيا لننسحب. فصاح فلاد بشقيقه الأمير توران: هيا سنحاصر. فقال توران: لن أفوت فرصة قتله. وحينها انسحب ألكساندرو وتبعته بعض القوات، وحين رآه فلاد لحق به فارا وهو يصيح: أسرع يا توران، نحن ذاهبون. ولما رأت ماليا تعب لونر حاولت أن تسانده، ولكنه صاح بها: إياك التدخل بقتالي، إن كنت ترغبين بمساعدتي فطاردي شقيقه واجلبي لي رأسه. فأخذت فرقة ولحقت بالقوات الفارة والتي ابتعدت لأنها أنشط من قوات ماليا المتعبة. تلقى لونر ضربة قوية جعلته يهوي على ركبته، فتقدم توران بخطوات واثقة، عيناه مشتعلة نشوة، وقال: سأقطع رأسك وأعلقه على رمح أمام جيشك ليروا ضعفك. لكن لونر رفع رأسه وفي عينيه بريق آخر غير اليأس. تمتم وقال: تظنني ضعيفا؟ سترى الآن معدني القمري. وفي لحظة خاطفة التف بجسده وصد ضربة توران بزاوية حادة جعلت سيف خصمه ينزلق جانبا، ثم انقلب بمرونة مفاجئة ليطعن بدرعه صدر توران ويرجعه خطوات إلى الوراء. أخذ نفسا عميقا ووقف مستقيما رغم الدماء التي تنزف منه، وصاح: أنا لونر، لا يثنيني جرح ولا ينهكني نزف. انهالت ضرباته بعدها كالعاصفة، حركة في الأعلى، التفافة في الأسفل، قفزة خاطفة جعلت سيفه يمر كوميض بجانب عنق توران. التف حوله بحركة قمرية دائرية، فجعل الأرض تتشقق من وقع الضربة. توران تراجع مرتبكا وصرخ بغضب: لن تهينني أمام رجالي. لكن عيناه أفصحتا عن الخوف. في اللحظة الأخيرة انقض لونر بحركة خاطفة، ترك سيفه يلتف حول سيف توران، ثم دفعه إلى الأعلى وركل صدره بقوة جعلته يتهاوى إلى الخلف. وقبل أن ينهض كان لونر قد غرس سيفه في الأرض، ثم قفز فوقه مستندا على قبضته، وأدار جسده في نصف قوس نازل ليهوي بقدمه على عنق توران. ارتطم الأمير بالأرض والسيف في يده تطاير بعيدا. جثم لونر فوقه، قبضته على عنق خصمه.
وهمس بصوت بارد: سأسدي لك معروفا وألحقك بشقيقك الخائن. وبضربة واحدة مذهلة غرز سيفه في صدره وأدار النصل ببطء، ثم سحب السيف تاركا الدماء تتفجر من جسد الأمير توران ليسلم الروح مذلولا أمام عيون جنوده. وقف لونر فوق الجثة، رفع سيفه عاليا وصاح بصوت دوى في أرجاء الميدان: قادتكم خذلوكم، منهم من قتل ومنهم من فر كالأرنب، استسلموا ولكم الأمان. ثم التفت إلى جيشه وصاح: أصدر أوامري، من ترونه قد ألقى سلاحه من أستاريا لا تؤذوه. ترددت أصداء كلماته في ساحة القتال، فبدأت صفوف أستاريا تتصدع، السيوف تتساقط واحدا تلو الآخر، والجنود يرفعون أيديهم طلبا للنجاة. تدريجيا انطفأ صليل الحديد وحل محله صوت السقوط المعدني المتتابع، صوت جيش ينهار تماما. ابتعدت قوات الأمير فلاد وألكساندرو في محاولة للهروب من ساحة الهزيمة، فيما كانت ماليا تطاردهم مع رجالها المنهكين. لكن كلما أسرعوا بالهروب ازدادت المسافة بين الطرفين، فالتعب كان يثقل أقدام مقاتليها. قال فلاد وهو يلتفت خلفه بقلق: إنهم يطاردوننا. فأجابه ألكساندرو بنبرة ثابتة: رأيت ذلك، لكن قواتنا أكثر عددا وأسرع، لن يلحقونا. وفجأة بدا في الأفق جيش كامل يقف حاجزا أمامهم. توقف فلاد مذهولا وقال: من هؤلاء ومن أين ظهروا؟ قال ألكساندرو بوجه مكفهر: إنه الوغد سترة، هذا ما لم أحسب حسابه. كان يقرأ المعركة خطوة بخطوة ويستبق أحداثها. تقدم فلاد وصاح بحدة: جيشك أكبر يا سترة، لكنه أضعف، ليس فيه قادة، وأنت لست بمبارز بارع. اتركنا نمر واحقن دماء جنودك. رد سترة بعزم: لن تفروا بأفعالكم إلا على جثتي. قال ألكساندرو وهو يغمز فلاد: عليك به، أنت الأبرع هنا. إن قتلته انهارت قواته. فاندفع فلاد بسيفه يشق طريقه وسط الصفوف. حاول الوصول إلى سترات، لكن تكتيكاته المحكمة صدت هجماته، فتأخر التقدم. ومع تسارع الأحداث بلغ فلاد خصمه أخيرا واندفع ليقتله، لكن فوجئ بسيف آخر يعترض ضربته. إنها ماليا، وقد وصلت لتوها بعد مطاردة طويلة. اشتعل القتال بينهما. حركات ماليا كانت غريبة سريعة وكأنها راقصة سيوف، لكن إرهاقها كان واضح. تصدى فلاد لضرباتها بصلابة، خطوة بخطوة كان يدفعها للوراء، وفي لحظة قاتلة وجه سيفه نحو عنقها وكاد أن يقطع رأسها، لكن صوت الحديد دوى إذ اعترض سيف أركايوس، فاعترض الضربة واندفع أركايوس بجنون ووجهه يقطر غضبا، وصاح بصوت ارتجف له الميدان: لا حياة لأحد منكم بعد القائد زينوفون. سمع سترات تلك الكلمات فاهتز قلبه للحظة، لكنه تمالك نفسه. أما أركايوس فقد تحول إلى إعصار من الجنون. كانت ضرباته تهز الأرض، كل حركة من سيفه تشق التراب وتترك ندوبا عميقة. وفي لحظة هادرة رفع سيفه وهبط به بقوة هائلة، فشطر حصان فلاد إلى نصفين، فتدحرج الأمير أرضا مذهولا. صرخ أركايوس وهو يهوي بسيفه من جديد، فضرب فلاد ضربة مدمرة شطرت جسده إلى شطرين، فتناثر
دمه فوق الساحة كأمطار حمراء. أما ألكساندرو فقد استغل الفوضى وهرب بعيدا. لمحته ماليا فصاح بها سترات: الحقي به. انطلقت ماليا كالسهم خلفه، ولم يطل الوقت حتى عادت وهي تحمل رأسه بين يديها، عيناها متقدتان بالثأر. في تلك اللحظة انهار ما تبقى من جيش أستاريا، ألقوا أسلحتهم أرضا واستسلموا. وقف سترات مرفوع الرأس، رفع سيفه وقال بصوت يجلجل: انتهت هذه الحرب، المملكتان ستتوحدان من جديد، لا مزيد من دماء الأخوة. اقترب من أركايوس وقال له بصرامة: ستسبقنا إلى العاصمة فيلموريا، سأرسل معك داريوس وبعض القادة ونصف الجيش لتسقطها وتجلب رأس ملكهم قبل أن يهرب. اعترض أركايوس وصوته يقطر غضبا وقال: لكن لا ترسل أرمانوس، إن ذهب سيحرق العاصمة بمن فيها. ابتسم سترات نصف ابتسامة ثم قال: حسنا، لن أرسله. ثم استدار ومضى، فيما الجيش كله من خلفه يهتف بأهازيج النصر. وصل سترات إلى موقع الجيوش، حيث كانت جيوش نستيريا تهتف وتحتفل بالنصر، بينما بقية جيش أستاريا يقبعون بلا سلاح، جاثين على ركبهم في ذل الاستسلام. تجهم وجه سترات وصاح غاضبا وهو يلتفت إلى قادته: من أمركم بفعل هذا؟ ثم تقدم نحو القائدين فيروندير وإيريك اللذين ألقيا سلاحهما، نظر في عينيهما مليا ثم قال بصرامة: ستذهبان مع كل جنودكما إلى قلعة سجارن، لن تعاملوا كأسرى، لكن يمنع أن يغادر أحد أسوار القلعة حتى تستقر البلاد. سيرافقكم القائدان جيرالد وبرغير، القائدان جالدريك وبرغير، جالدريك والذي هو من قبيلة القمر، وبرغير الذي هو من قبيلة الشمس، وتعملان بأوامرهما مؤقتا، هذا فقط لضمان سلامتكم. أومأ القائدان برأسيهما ومضيا مع جنودهما. عندها التفت سترات إلى داريوس وقال: خذ رؤوس الأمراء والقادة الذين سقطوا واجعلها برهانا على أن الحرب انتهت، حتى لا يقاومكم جنود أستاريا الذين يحمون العاصمة. اذهب فأركايوس ينتظرك، اصطحب نصف الجيش واحصد رأس ملكهم المزعوم مالداريوس قبل أن يفر. وحبذا لو قبضت على مارينوس عم الأميرين، لا شك أنه يختبئ في أستاريا. انحنى داريوس بصرامة ومضى لينفذ الأوامر، ثم التفت سترات وقال: أين لونر؟ أشار الجنود إلى مكان غير بعيد، فاتجه إليه هناك ووجده جالسا منهكا من التعب والجراح، لكن ما أثقله أكثر كان جسد زينوفون المرمي المسجى أمامه. تجمد سترات للحظة ثم تقدم بخطوات بطيئة وربت على كتف لونر. رفع الأخير رأسه، عيناه غارقتان بالدموع، وقال بصوت متهدج: كان بمثابة الأب لي، هو والملك الراحل فاليريان. ارتعشت شفتا سترات وعيناه تلمعان بالدمع، ثم قال: ابكي يا لونر، ابكي، فزينوفون يستحق أن تبكيه المملكة بأسرها. سكت لحظة ثم أردف وهو يرفع رأسه للسماء وقال: هيا يا صديقي، فلنمضي ونعود إلى الديار وندفنه في مسقط رأسه. لا بد أن الأميرين يرغبان في وداعه أيضا، وهناك صديقه إيريلد ينتظره أيضا. مضوا عائدين نحو نستيريا، بالتحديد إلى ميرثوين. يرافقهم صقر طار سريعا يحمل الرسالة إلى الأمير نارس والأميرة أيلورا.
يدعوهما إلى القدوم لوداع القائد الذي طوت بموته المملكة صفحة من المجد والدم. بعد أن سقط القادة والأمراء لم يبقى أمام جنود أستاريا المتموضعين بين جبال درافيك ونهر القمر سوى الاستسلام، وكذلك القوات المرابطة في محيط العاصمة فيلموريا والتي كانت تحت قيادة الأميرة أريليا، إذ ما إن رأوا رؤوس أمرائهم وقادتهم مرفوعة أمامهم حتى ألقوا سلاحهم، أعطاهم داريوس الأمان وطلب منهم العودة إلى بيوتهم، فتناثر الجيش الذي كان يملأ السهول كالطوفان، وعادوا فرادى يحملون الذل بدل السيوف. أما في العاصمة فيلموريا فكان التوتر في أوجه. الملك مالداريوس لم يبلغه بعد خبر الهزيمة الكبرى، لكنه كان ينهار غضبا وحزنا بعد وصول أنباء ما حدث مع ابنته أريليا وزوجته. أخذ يصرخ وهو يضرب الأرض بقدميه: ذلك المشعوذ فيغفار، لو أمسكته لأطعمته للقطط والكلاب. وفجأة دوت ضجة في القصر، نادى الحرس فدخل أحدهم يلهث. صاح الملك: ما هذه الفوضى؟ قال الحارس بصوت مرتجف: سيدي، وصلنا نبأ أن الحرب انتهت وهزم جيشنا. شهق الملك وصرخ: والأمراء؟ أجاب الحارس: يقال أنهم قتلوا وجيش العاصمة انسحب بعد أن رأى رؤوسهم. صفع مالداريوس الحارس حتى ارتطم بجدار وقال: أيها الوغد، أتصدق الشائعات؟ لكن سرعان ما دخل حارس آخر وهو يصيح: سيدي، جنود نوستيريا دخلوا العاصمة. شحو وجه مالداريوس وكاد أن يسقط مغشيا عليه، لكن كل هذا لأنه فقد كل شيء: أولاده، زوجته، ومملكته. لم يبق له سوى الذهب والفضة الذي جمعه طوال السنين. صاح بحرسه: تعالوا معي، ساعدوني. وأخذ يخرج أكياسا ضخمة من الذهب ويكدسها أمامهم. أمرهم أن يحملوا ما استطاعوا وخرج معهم متنكرا، لكن ما إن ساروا في شوارع فيلموريا حتى تخلوا عنه وفروا ومعهم الذهب. ركض خلفهم وهو يصيح: أيها الأوغاد، أنا آمركم، قفوا. لكن لا حياة لمن تنادي. نظر حوله فرأى جنود نوستيريا يجولون في أطراف المدينة. ارتعد قلبه فالتفت ورأى عربة فهرع إليها وصاح: إلى الشمال، إلى المرفأ، هيا. قال السائق ببرود: 3 قطع ذهبية. هم مالداريوس أن يعلن عن هويته ويقول: أنا الملك مالداريوس، لكنه خشي أن يبيعه السائق لجنود نوستيريا مقابل مكافأة. فتش في جيوبه فلم يجد سوى 2 قطعتين ذهبيتين. قال له: هاتان قطعتان، الثالثة أعطيك إياها عند الوصول. رمقه السائق بشك، لكنه انطلق به شمالا، ومع حلول المساء بلغوا المرفأ وكانت الأوضاع مستقرة. جنود نوستيريا لم يصلوا بعد. قال السائق: هات الثالثة. ارتبك مالداريوس وقال: قلت لك عند الوصول. صرخ الرجل وهو يشهر خنجره: أعطني إياها قبل أن أنتزع رأسك. ارتعد الملك، وحين دقق السائق نظره رأى قلادة ذهبية على صدره، فانتزعها بعنف وقال: هذه تكفي. ثم دفعه أرضا وانطلق. هرع مالداريوس نحو المرفأ فوجد سفينة تستعد للإبحار. صاح برجالها: خذوني معكم. قالوا: الركوب بنقود، أين نقودك؟ فتش جيوبه فلم يجد شيئا. عندها رفع رأسه عاليا وقال في نفسه: لا خطر الآن لو قلتها، لم يصل جنود نوستيريا بعد. فأزاح الرداء عن رأسه وصاح بصوت أجش: أنا الملك مالداريوس، أفسحوا الطريق. لكن الناس انفجروا بالضحك: ها ها ها، إنه يدعي أنه الملك. شعر مالداريوس أن العالم يضيق من حوله ووجهه يشتعل بالعار، وفجأة
جاء صوت من الخلف: تعال اصعد في سفينتي. التفت فإذ به مارينوس عم الأمراء، عم الأمير نرس والأميرة أيلورا، واقفا شامخا. لقد اشترى سفينة منذ أيام بذهب خبأه، ذلك الذهب الذي جلبه معه من الشمال من نستيريا. كان متوقعا لهذه اللحظة. هرع مالداريوس إليه واحتضنه باكيا كأنه وجد طوق النجاة. صعدا معا، فقال مارينوس ببرود: هيا إلى مملكة روثيكا، فملكها صديقك. وفي نفسه تمتم قائلا: ما دام مالداريوس معي سنضمن اللجوء وحسن الاستقبال. وأبحرت السفينة تحمل أغلى رأسين في المملكة متجهة نحو روثيكا، المملكة التي تفصلها عن أستاريا الجبال الملعونة. وإلى هنا تنتهي أحداث هذا الفصل، لنعلم في الفصل القادم ما الذي سيجري من أحداث.